السلام عليكم خاوتي احبابي. اليوم راني جاي بالسلمانه. هادو رفدوني، هادو جماعة تاع الثنية رفدوني ما شاء الله، معاهم بسطه ورجال ما شاء الله. يا ودي كاين الرجال في الجزائر، صدقوني كاين الرجال راها بتسوسه بتسوسه. عمي رابح، عمي رابح، شو la famille؟ بومهاره، بومهاره. نعرفكم la famille بومهاره، بوبحاره، بوبحاره، la famille بوبحاره تاع الثنية ما شاء الله. نعم الراجل، نعم الراجل ما شاء الله، الله يبارك. اجعل معرفة تاع خير. قلنا كلمة، قلنا كلمة. الله يحفظك ان شاء الله، ربي يفتح عليك ان شاء الله. امين ان شاء الله يا رب العالمين. تزوج ان شاء الله. امين ان شاء الله. وانت واش من la famille؟ انا قاضي. قاضي، la famille قاضي، الله يبارك ما شاء الله. وكاين قاضي، كاين نعرفهم. وانت واش من la famille؟ مرسي، مرسل، مرسل، la famille مرسل، الله يبارك ما شاء الله. ناس الثنية ربي يحفظكم. قولوا لنا كلمة الثنية. يا خويا اسمع، لا ثنيه الله يبارك، قاشيها زين ما شاء الله، الله يبارك. بلادنا قاعدة، بلادنا مليحة ان شاء الله، وربي يعطينا مسيحه مليحة ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي، ربي يسخر الناس اللي تخدم البلاد ان شاء الله. ان شاء الله، ان شاء الله يا ربي. والشلاله نبغوها، تحية ناس الشلاله، الشلاله مكرمين، تحية ناس الشلاله ما شاء الله، ناس في القمه الله يبارك ما شاء الله. تحية الشلاله دائما وابدا ما شاء الله. ما شاء الله يا خويا، تحية الشلاله. ان شاء الله ربي يرزقك بزوجه صالحه. امين يا ربي، امين. تفرحوا بي وتحضروا لي ان شاء الله. نحضروا لك العرس ان شاء الله، تحضروا لي ان شاء الله، ان شاء الله نحضروا لك ان شاء الله. امين امين ان شاء الله. وتحية جميع الثنية الحد وجميع 38 كاع ان شاء الله يا رب العالمين. ونوصوكم هذاك شنو صاحب جغلال بوعلام، نقولوا هذا ربي يحفظه ان شاء الله. هذا جغلال بوعلام. ربي يحفظكم. شكرا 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 شكرا.